السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. رجع لكم بتحدي جديد طبعا مع بسكوت مقرمش بالفلفل حارق يعني، مع عصير عنا، وعنا كعك لبناني، كعك بالعجوة. يلا ابدأوا بسم الله. بسم الله. اللي مشترك بالقناة، اللي مش مشترك في القناة يشترك، بارك الله فيكم. يعني عندنا تحديات. ميكائيل، ميكائيل التحدي يا بابا بالشيبس، بياكل شيبس اكتر بفوز. بعدين بتاكل العجوة، كل شيبس هسه. هذا شيبس، شيبس حار طبعا، في نكهة البابريكان وهو حار كمان. عليه سمسم، عليه كمان سمسم. لا يا بابا مش سمسم. ايش؟ هذا وهذا سماق. هذا سمسم. لا سماق يا بابا. طبعا معاذ راح يخسر مع بسوم اليوم، لانه هذا الشيبس حار. صار شيء. لذيذ، ذوقوني. عليك بس. هيو صاير الحار. مقرمش ولذيذ. هيو الحار، هيو. بسومة لذيذ البسكوت. الله. معاذ. لذيذ. طبعا اللي بياكل اكبر كمية له جائزة، بنختار جائزته من المول. وهاي كعك لبناني بعجوة. الان لا ميكائيل، ميكائيل حطها يا بابا محلها، هاي كعكتك. يلا كل شيبس، اول اشي شيبس ميكائيل، شيبس مع عصير. يلا يا ميكائيل. طبعا تحدي جميل هذا، ان شاء الله راح ينال اعجابكم. لا يا معاذ، معاذ ما تخبص يا بابا، لا تغطها، كل واشرب، كل بسكوتة واشرب عصير. بسكوت يا معاذ، معاذ بسكوت، عليك بالبسكوت، عليك بالبسكوت يا معاذ. نفس بعض. معاذ يلا يا معاذ، البسكوت هذا حار يا بسوم. ايوه حار. ايوه حار بس لذيذ. انا بسكوت حار. لا بسكوت حار بطل. انا خلصت. إيه بس طاير لي خدول. نم. انا هاي اخر بسكوت. لا ولا. قلنا هاي اخر بسكوت. خلص. يلا يا معاذ، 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 ميكائيل طلع هون يابا، هاي مش ما يا ميكائيل مش لعبة يا بابا، هاي أكل، احترم الأكل يا بابا. هسه عندنا في العشوة. نعم. في العجوة هسه بدك تبلشي. أيوة. طيب إذا بتخلصيها عشان أعلنك أنت الفائزة. يلا يا معاذ خلص خلص العجوة يا معاذ وفوز على بسوم. اللي بخلص حبة العجوة أول هو اللي بفوز بالجائزة. يلا يا معاذ، هي بسوم. يلا يا معاذ. بديش انا بسوم تفوز عليك يا معاذ. يلا يا معاذ. حطوا لايك واشتراك. ان شاء الله في افكار ممتعة، ان شاء الله تنال اعجابكم. يلا يا معاذ. معاذ، انو اذكى بسكوت بسوم؟ العجوة اللبناني، كعك اللبناني، ولا بسكوت الحار المقرمش؟ هذا لذيذ. طيب يلا خلص، يلا يا معاذ. ميكائيل خلص كعكة بعجوة كاملة عشان تفوز بالجائزة. معي هاي بسومة ما شاء الله. يعني ميكائيل، ميكائيل فرجينا كعكتك، كسرتها. يلا يا بسومة، يلا يا معاذ. معاذ عشان تنتصر على بسومة يا معاذ. عنو لذيذ الأسكى بسوم؟ الكعك، كعك اللبناني، كعك لبناني بعجوة لذيذ. الشيبس هذا حار جدا للأطفال. طب بسومة هيك ميكائيل، طيب جرب لنا حبة مقرمش. هاي حبة مقرمش لميكائيل عشان ياكلها. بيكو حار. لا. لا. يلا يا بسومة، بدنا اياك تتفوقي على معاذ يا بسوم. بس معاذ اليوم مش راح يسكت لبسوم، وهو راح يكون يتفوق عليها ويكون هو الفائز، هو الفائز بالجائزة اليوم. معاذ لا تسمح لها يا معاذ. لا تغطي يا بسومة، لا أكل وشرب يا بابا، لا تخبصوا. حار، اشرب عصير. لا مش كاستك هاي، كاسة معاذ هاي، اعطيه اياها، اعطيها لمعاذ. طب اعطيه كاستك، اعطيه كاسته الثانية. ايوه ايوه هيك بطل. يلا اشرب من كاستك، هيها قدامك. كبيرة. كبيرة. طلي تنتين أربعة. يلا يا بسوم، يلا يا بسوم. كلها يتعاطوا. طيب يلا يا معاذ، يلا يا معاذ. لأنه هذا خشاش. طيب يلا يا بسوم، يلا فرجي انك انت البطلة. اللي بغش مش عارف. ممكن أصلا اللي فايز لحتى الآن. يعني انتوا هيك ما ابدعتوا، بدي اياكم تبدعوا. انا ابدع بس لو ما حدا فاز انتهت. وانتوا اكتبوا لنا بالتعليقات مين اللي فاز، ما حدا ولا فاز. ما بحكي. بدي اياك تبدع. يلا يا ميكائيل. يلا يا بسوم، يلا يا بسوم، تخليش معاذ ينتصر عليك يا بسوم. طيب انا بابا انا من الفائز، بس شوف متعتهم. طب يلا كلي كعكتك عشان تفوزي. بدنا نعلن الفائز بس مش هسه، بس يخلص كعكته. يلا يا معاذ، معاذ مش ضايل لك اشي يا معاذ. بدي اياك تتفوق على بسومة يا معاذ. هاي معاذ اطلع بشكفة بسوم قديش ضايل لها. انت الاقوى يا معاذ. بطني بطني. حط الكاس كويس، دير بالك تندب. بطني. طيب خلص ميكائيل شبع. انا بدي استسلم. بسوم استسلمت. كمل كل شيبس حارة معاذ عشان تفوز. معاذ كل شيبس حار. يلا كل شيبس حار. بدنا نعلن الفائز يا بسوم، لا تزعلي لانك انت استسلمتي، حكيتي انا مستسلمة. والفائز، والفائز معاذ. ميكائيل زعل، المرة الجاية ميكائيل بتفوز. شجعوا ميكائيل دايما على التحديات. خلص يا بابا خلص. وهيك انتهينا من الفيديو، والسلام عليكم ورحمة الله. نستودعكم الله. اعطيني السوائل. السلام عليكم. يلا اعطيني السوائل. يلا اعطيني السوائل. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.